What's up احباب سلايم لاين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس، كلشي بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد مع سلايم لاين الملياردير المغربي. المهم في الفيديو ديال اليوم غادي نمشيو للحي المستقبلي ديالي، احسن حي كاين في اكادير. غنمشي لتما وغنوريكم الفيلا اللي غادي نشري ملي غادي نولي ملياردير. ماشي تاع نولي ملياردير ديال بصح، غير ملي غنجمع الملاير ديالي الاولين غنشري واحد الفيلا، وديك الفيلا اليوم غادي نمشي تما وغادي نوريها لكم باش تشوفوها قداش وتشوفوا كي دايرة، ونوريكم الباب ديالها كي داير، وزائد غنوريكم واحد العملية غنديرها في ديك الفيلا. المهم الناس اللي يلاه غيتفرجوا فيا اول مرة خاصكم تعرفوا بانه انا غادي نولي ملياردير، غندير الملاير في ملاير. اش غندير؟ غندير تازرتيتي غلان عمري ويس اللقمان. اش غندير؟ غندير الشهديه ولد عمي. صافي هادشي اللي غندير، ما غنديرش شي حاجة اخرى، انا غندير غير الملاير. والحمد لله والشكر لله، الله عطى لي الخطة الالهية ديال الملاير، الله عطى لي الخطة ديال الملاير. الا طبقت هاد الخطة غنولي ملياردير 100%، ما فيها غرام ديال الشك. اش كتقول هاد الخطة؟ هاد الخطة كتقول بانه اول حاجة خاصني نديرها هي خاصني نطلع على ال chaîne يوتيوب ديالي، وداكشي كندير. يعني دابا بديت كنخرج كنصور فيديوهات، كندير لهم مونتاج وكنلوحهم في la chaîne ديالي باش نكبر la chaîne ديالي، حيت انا دابا متبع الخطة ديالي. الخطة ديالي هادشي اللي كتقول، والحمد لله والشكر لله غنديروا ملاير وكلشي غيدوز بخير وعلى خير. والله راه معايا، الله راه معطيني خطه، تعرف بانه غيكون معايا، ماشي عطاني الخطة وطلقني وخلاني بوحدي، لا الله عطاني الخطة زائد بقى معايا، غيعاوني في المشاكل. الا جاوني في المشاكل الله اللي غادي يعاوني باش نحلهم، الا درت شي هدف قدامي الله اللي غادي يعاوني باش نحققهم، والحمد لله والشكر لله. المهم يعني دابا كنتمشى في الحي اللي قلت لكم في الفيلا اللي غادي نشري، ودابا غنديكم تشوفوا الفيلا اللي غادي نشري، غتشوفوها كلكم وغتشوفوا كي دايرة وقداش وشحال فيها في العرض وفي الطول وفي كلشي. احنا غاديين نحو الفيلا الزوينة. انا دابا في الصباح كندور في الحي المستقبلي ديالي، صلاة وسلام الله معاك. هاني كنتمشى وكندور، فيلا هنا فيلا لهيه، واحد الفيلا كتبنى ها هي. ودابا غنوريكم السور منين كيبدا. السور ديال الفيلا اللي غادي نشري كيبدا من هنا، كيبدا من هنا، كيبدا من هنا. وهاني دابا غنتمشى ونوريكم قداش الفيلا. هاني كنتمشى وكنصور لكم باش تشوفوا الفيلا قداش في الحجم ديالها. هاني كنتمشى شوفوا الفيلا، شوفوا السور ديالها الربيع. هذه هي الفيلا اللي غادي نشري ان شاء الله عام قريب ملي غنجمع الملاير. هاد الفيلا تكون ساويه تقريبا شي 3 الملاير ولا 4 ولا جوج ونص، جوج ونص 3 4 تقريبا. وهاد الفيلا دابا خاصكم تعرفوا واحد الحاجة، راه ما ساكن فيها حتى واحد، مولاتها مات هادي شي 5 سنين تقريبا. يعني فيلا كاينه بين الورثة، بغاو يبيعوها ولكن مازال ما لقاو الشاري. وان شاء الله ان شاء الله غادي نحتفظ بها بهاد الفيلا، ما غيشريها حتى واحد، انا بوحدي اللي غادي نشريها، انا بوحدي اللي غادي نشري هاد الفيلا. كما كتشوفوا مازال كتمشى، هو السور مورايا مازال كتمشى، مازال ما وصلنا للباب، مازال كتمشى. الفيلا كبيرة بزاف، قلت لكم هاد الفيلا ان شاء الله ما غيشريها حتى واحد، حيت دابا حاليا خاوية ما فيها حتى شي واحد، مديوره للبيع. ان شاء الله هاد الفيلا ما غيشريها حتى شي واحد، انا اللي غادي نشريها، الله غادي يحتفظ لي بها، انا اللي غادي نشري هاد الفيلا ان شاء الله. الصورة كتمشى والسور مازال كاين، ها السور ديال الفيلا مازال كاين، ها هو. يلا سير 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 سير، واه على جو كي داير، يا سلام والله الا الجو يا سلام بالله. ها هو الباب، شنو النمرة ديال الفيلا؟ النمرة 19. أنا تزاديت نهار 17، 19، نهار 19 تزاديت. ها هي النمرة 19. شفتو الفيلا كي دايرة؟ شوف الباب ديالها قداش. دابا هاد الفيلا هادي خاصني ناخد الجينات ديالها، الجينات ديالها خاصني ناخدو، الADN ديال هاد الفيلا خاصني ناخدو. غادي نوريكم اش غندير. غناخد واحد النبتة وغناخد واحد العود، ها هو، والنبتة. ودابا خاصني ناخد شي حجرة، شي طرف ديال الحجر، شي طرف ديال الحجر. الحجر؟ فين هو الحجر؟ فين هو الحجر؟ ها هو الحجر. اوريكم اش غندير بهم. ورقة عود ديال الخشب وحجره من السور. هانتوما اش غندير. شديت البوطه حليتها، كاين الريح، غنلوح فيها حجره من السور ديال الفيلا وطرف ديال الربيع، ورقة من الشجرة ديال الفيلا، واحد قطعه ديال الغصن حتى هي ديال الفيلا. ودابا غادي نسدها، وهي الفيلا اللي غادي نشري. شفتوها؟ هذه هي الفيلا اللي غادي نشري، هذه هي الفيلا اللي غادي نشري. غادي نشريها ان شاء الله من دابا واحد، بلا ما نحرق لكم مراحل. انا عارف امتى غنشريها، حيت عارف امتى غندير واحد 4 المليار، عارف امتى غندير 4 المليار. هادي هي فاش غنعيش، هادي هي فاش غناكل احسن الاكلات، هادي هي فاش غادي نعوم في احسن piscine، هادي هي فاش غنعس احسن العشاء، هادي اللي غنجمع فيها الحباب والصحاب، هادي اللي غادي نرتاح فيها ونبني فيها المستقبل ديالي، هادي هي اللي غندير فيها ناصر زيتي غلام عمري ويس اللقمان. اش كندير؟ غندير الشهادي يا ولد عمي، صافي هادشي اللي غندير. الفيلا انا ما 19 هي كاينه في هاد البوطه هادي، شديتها وحطيتها في هاد البوطه هادي باش الحلم ديالي يكون ديما كاين، ديما activé. سبحان الله العظيم، انا تزيد نهار 19 والفيلا اللي بغيت نشري حتى هي نمره 19، باش تعرف انه الكون كيعطيك هاد المصادفات، العلامات، يعني علامة هادي بانه غنشري هاد الفيلا. والله الا كان عقل كانت عندي 5 سنين وكنقول مع راسي هاد الفيلا خاصني نشريها، هاد الفيلا خاصها تكون ديالي، ما غتكون ديال حتى شي واحد اخر. والحمد لله دابا شي 5 سنين وهاد الفيلا خاوية مجوره للبيع، 5 سنين، 5 سنين دابا وحتى واحد مازال ما شراها. يعني كيف حال قلتي الله، كيف حال قلتي الله بغا يحتفظ لي بهاد الفيلا، غيتسناني تندير الملاير باش نجي انا نشريها. الحمد لله. المهم وريتكم الحي ديالي، بارطاجيت معكم جزء من الاسرار ديالي، هذا راه سر عندي، ما كنقول حتى واحد، ما كنقول حتى واحد راه غادي نشري الفيلا الفلانية ولا كذا، هذا سر بارطاجيته معكم باش تعرفوا اش غندير. انا كنقول لكم اش غندير قبل لا نديرو، حيت دابا الناس اش كيديروا؟ الناس تيتقاتلوا حياتهم كاملة حتى كينجحوا وكيحققوا الاهداف ديالهم، عاد باش كيقول لك انا راه بديت من الزيرو، ما كان عندي والو، وتقاتلت ودرت ودرت وفعلت ودرت، حتى كينجح عاد باش كيدوي. انا لا، انا غندوي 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 عاد باش غننجح. انا غادي نقول لكم اش غندير قبل لا نديرو. هذه هي الثقة بالنفس الزوينة اللي كتعجبني انا، اللي خاص تكون تايق في الله وتايق في الكون وتايق في راسك. هذه هي الفيلا اللي غادي نشري، غنشريها، غنخليها، غنبنيها، غنعدها، غنجهزها، غنفرشها، غنردها احسن فيلا في اكادير. علاش؟ حيتاش انا غادي نولي ملياردير 100%. يعني هاد الفيلا هادي غادي نردها احسن فيلا 100%، وجلست لا نمزح الساي ما كاينش المزاح. وان شاء الله من غادي نكبر la chaîne ديالي غادي نعرض على حباب سلايم لاي، الناس اللي دايرين ليا abonné في هاد la chaîne، حباب سلايم لاي غادي نعرض عليهم باش يدوزوا معايا نهار كامل في الفيلا اللي غادي نشري، الفيلا ديالي ان شاء الله. الناس اللي abonnés عندي غادي نقول لكم واحد الحاجة، ارا برعني غادي نبرعكم، ارا فرجني غادي نفرجكم، ارا متعني غادي نمتعكم. علاش؟ كي غادي تشوفوا معايا كي غادي ندير نبدا من 0 درهم ونوصل لملاير في ملاير، اي حاجة غنديرها غادي تشوفوها معايا، يعني ما غادي تقلب والو، غادي تتبعوا الفيلم من ال départ، ما غادي تفلتوا والو، حيت انا غادي نبارطاجي معاكم كلشي، ما غادي نخبي عليكم والو. وبزاف ديال الناس غيقولوا مع راسهم علاش لحت 5 الفيديوهات في la chaîne وصلت ل 1000 abonnés وانا نحبس، بعدت على اليوتيوب لمدة عامين ما لحتش فيديو. علاش؟ انا نقول لكم علاش. حيتاش بكل بساطة مازال ما كنت مستعد للطريق ديال الملاير، مازال ما كان عندي استعداد، الخطة ديال الله مازال ما هبطت عليا، ديك الساعة الله مازال ما عطاني الخطة ديال الملاير. ولكن دابا حاجة اخرى، دابا انا مستعد كل الاستعداد، انا واجد كامل مكمول، عندي الخطة عطاها لي الله فيها كاع داكشي اللي غندير باش نوصل للملاير، وغتبقى الخطة وما غاديش نحبس. دابا ما كاين غير جري كسيري انطلق، حتى واحد ما غيشدني، حتى حاجة ما غتحبسني. ودابا غندوزو للعقول، فين غادي، فين غنطلق، فين غنمشي، اشنو هو اول هدف عندي؟ الخطة الالهية ديال الملاير، الخطة ديال الملاير عطا لي الله، قال لي بانه اول حاجة خاصني نديرها، اول هدف خاصني نديرو، بلاتي. نفس ال feutre غنكتبو في السبوره ديال الاهداف. غنقول لكم اول هدف، كتقولوا الخطة الالهية ديال الملاير. اول هدف خاصني نديرو قدامي هو خاصني نوصل 10,000 abonnés في يوتيوب. هذه هي اول حاجة كاينه في الخطة ديال الملاير، هي خاصني نوصل 10,000 abonnés في يوتيوب. يعني الله قال لي في الخطة اول هدف خاصك تحطو قدام عينيك هو خاص توصل la chaîne يوتيوب ديالك ل 10,000 abonnés. وداكشي اللي غندير، ما غنحيد كلشي، غادي نخوي عقلي، ما غنشوف حتى شي حاجة اخرى. الحاجة الوحيدة اللي غادي نشوف فيها هي 10,000 abonnés. كي غندير نوصل ليها؟ هذا هو السؤال اللي غادي نبقى نفكر فيه كل مرة فقت مع الصباح. وباش نوصل 10,000 abonnés سهلة باينة، انا خاصني ندير داكشي اللي عليا وانتم خاصكم ديروا داكشي اللي عليكم. اش خاصني ندير انا؟ اش غندير انا؟ انا غنبقى نفيق مع 7 ديال الصباح، غنهز ال portable ديالي وغنخرج برا وغنصور لكم فيديوهات زوينين. هادشي اللي عليا ندير لهم مونتاج ونلوحهم لكم باش تفرجوا فيهم، وانتم داكشي اللي عليكم ساهل مال حتى هو. الا عجبكم فيديو ديروا ليه j'aime، تكومونطيو، تعطيو لي الراي ديالكم في شي حاجة ولا الانتقاد ولا النصيحة ولا اي حاجة، وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، بارطاجيو la chaîne ديالي مع اصحابكم. قول مثلا صاحب هاد الدري هذا راه غيبدا ب0 درهم وغيوصل للملاير في الملاير، دخل تفرج فيه باش تشوف كي غيدير لها.